بس ما حلوة. ما حلوة؟ لا قولي ليش. كنت عم فكر حط الخبزات على الجبنة وتطلعني لعندي، لين طلعني لعندك. شو بدك تجوزيني؟ لك روح انضب، روح انضب، ياي ياي. شو صار؟ كأنه الكهرباء عندك خربانة؟ لا لانه هدول عندي اياهم، هن اللي بيطفوا، هن اللي بهاي. شو هدول؟ ليك سكر الباب، سكر الباب، الله يهمده. سكر الباب، اولادك؟ وين قاعد؟ انا متجوز، انا شكل متجوز. وينك؟ مين هدول؟ دقيقة شوي، حاج تصلح فيني. وينك؟ لسه مين هدول؟ مين هدول؟ هذا كأنك دقيقة ارجع عيد شو، استنى. شوفي شوفي شوفي. وين جيت انت؟ انا عندي كأنه جنة شكل بالبيت. هون؟ بري شو بيك؟ عندي جنة بالبيت. دي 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 خليني حتى خليني احط قرآن دقيقة. امي امي اجوا اجوا امي امي. لك هلا يا معو، شو جيت من هون؟ لك قومي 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 اجوا اجوا. قومي قومي. لك قومي روحي ما بعرف. ليك اطلعي. شو في هون؟ هدول متلبسين بالمراي والباب. وين هون يعني قصدك؟ هاي هي غرفتي. شلون يعني وين هون؟ طب واحد وين انت عم تروح وين عم تجي؟ انا بلعب معاهم. شو بتلعب؟ شايفة السطوح اللي فوقك؟ ايه. تروك تروك اني هون. بسم الله الرحمن الرحيم. روح روح مش تعال هون، لا تنزلي، تعال هون. اذا بتنزلي علي حلال لا تلبسي. عدي قربي لهون، قربي. وينك كاسة المتة؟ قربي شوي، قربي. بدي اورجيك شغلي. في حدا رح يجي من جنبك ويحط ايده على راسك، لا تخافي. okay رح انا ابعته. تعي لهون، تعي. يفضح عينك، يفضح عينك، شو ليك عم تعمل؟ يفضح عينك، يفضح عينك. شبك شبك شبك، شو صار لك؟ تحولت لجعفر؟ هلا كنت ما شاء الله عليك انثى، شبك قلبت لجعفر؟ طولي بالك. فظيع. انا ان شاء الله اليوم رح اجي اتلبسك.